السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا. هذا الفيديو أيضا تيبقى صالح حتى بالنسبة للجزء المشترك العلمي. داكوغ دونك شي حويجات لي مهمين تيتقراو في الجزء المشترك العلمي وتيحتاجوهم التلاميذ في بخوميغ اني بكالوريا وتيحتاجوهم حتى في الثانية بكالوريا. داكوغ مزيان. دونك اليوم في هاد لا فيديو غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس كيفاش يمكن ليا ابارتيغ واحد لا كورب ديال اون فونكسيون كيفاش يمكن ليا نجاوب على واحد العدد ديال لي كيسيون بحال طابلو فارياسيون بحال دومين دو ديفينيسيون بحال ليماج ديال واحد لانترفال كيفاش ندير الريزوليسيون ديال دي زيكواسيون دي زينيكواسيون سولمون غرافيكمون غير من لا كورب نقدر نجاوب على هاد لي كيسيون. تري بيان. هادو parmi les questions bien les exercices اللي تلامد لا بليبار ديال لي زيليف ما تعرفوش كيفاش يتعاملوا معاهم. دونك ان شاء الله في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نجاوبوا ونتمنى ان شاء الله انكم تستوعبوا معايا هادشي كامل اللي غادي نقول. دونك on commence par la première question. Déterminer الدي اف هنا تنهضر على الدومين دو ديفينيسيون. دونك ملي تتكون عندي السؤال بحال هكا ديال الدومين دو ديفينيسيون بيان سور كاع هاد لي كيسيون غادي نجاوب عليهم غرافيكمون. Donc, je vais dire la première question. Graphiquement, directement, graphiquement, يعني مبيانيا دي اف شنو تساوي. نشوفوا لازم كيفاش نحدو. اي دايوغ بالنسبه للتلاميذ اللي عندهم مشكل كيفاش تيحدوا الدومين دو ديفينيسيون ديال اون فونكسيون غرافيكمون راه كاين واحد لا فيديو اللي كاين سور لا شين راه فيه كاع الحالات كيفاش اي فونكسيون تعطاتك كيفاش تحدد ليها الدومين دو ديفينيسيون بسهوله متلقاش مشكل. دونك اللي ما لقاش لا فيديو في لاشين يتواصل معايا نصيفط لي ليان ديريكتومون. تري بيان. دونك بالنسبه للدومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون شنو تنمشي ندير هنايا؟ كنمشي نشوف في لا كورب الله يرضي عليكم كنشوف بعدا واش متصل ولا متقطع. ملي تيكون عندي لا كورب متصل ما كاينش مشكل. كنشوف اخر نقطه كاينه باليسار هي هاد البوين هادي شحال لابسيس ديالها موان 3. كنجي ندير هنا موان 3 وهنا تندير كروشي. كنشوف هاد الكروشي فين غادي نديرها. الا كانت عندنا هنا بوين الا كانت عندي بوين صافي دير هاد لا كورب ما يمكنش ندير ليه التمديد. يعني هنا راه محدود في هاد البلاصه وبالتالي الا كان محدود هنايا الدومين دو ديفينيسيون غادي يبدا من هنايا من لابسيس ديال هاد البوين. شنو لابسيس ديال هاد البوين هو موان 3. كنجي نكتب موان 3 انا كتبتها. الا كانت عندنا بوين هنايا كندير كروشي بحال هكايا يعني انترفال فيرمي. سينو بعض المرات تقدروا تلقاو بحال هكا يعني عوض البوين تقدر تلقاها بحال السي. الا لقيتيها كومسا بحال السي مقلوبه بيان سور. الا لقيتيها كومسا هنا عوض دير انترفال فيرمي كدير انترفال اوفير بمعنى موان 3 اللي هي لابسيس ديال هاد البوين راه ما داخلاش في الدومين دو ديفينيسيون. داكوغ لقيت بوين انترفال فيرمي لقيت بحال السي مقلوبه اولا بعض المرات في هاد الجهه كتكون دايره كومسا. دونك في هاد الحاله راه تندير انترفال اوفير. تري بيان. كيف قلنا لاكوب الي كونتينيو مادام كونتينيو كنشوف اخر نقطه كاينه في لاكوب جهه اليمين هي هاد البوين هادي. هاد البوين شحال لابسيس ديالها؟ البوين لابسيس ديالها سي 4. كنجي ندير بوين فاغول 4. هنا مادام كاين بوين دونك يكون فيرمي. كون كانت عندنا السي هنايا ندير اوفير. كون ما كانش عندي بوين هنايا بمعنى هاد لاكوب يمكن ندير ليه التمديد. في هاد الحاله الا كان يمكن لي نديرو التمديد ومادام ان التمديد غادي وكيتجه في جهه هاد البلايص هادو دونك هنا تندير بلوس انفينو تندير اوفير. نفس الشيء هنايا في هاد الجهه كون ما كانش عندي هاد البوين بان ليا غير خط كومسا يعني ساهله بهذا الشكل هذا بمعنى يمكن لي ندير التمديد. في هاد الحاله هنايا مادام هاد لاكوب غادي جيت لي زابسيس نيجاتيف تنجي ندير هنا موان انفيني. داكوغ غادي في حالتي الا ما كانش عندي بوين هنايا كندير موان انفيني. ما عنديش بوين هنايا راه كندير بلوس انفيني. تري بيان. اي دايوغ كيف قلت لكم الا بغيتو تضبطوا هاد الدومين دو ديفينيسيون غرافيكمون رجعوا لهداك لا فيديو راه فيه جميع الحالات. نمشي دابا للكيسيون 2. ديتيرميني ليماج ديال 4. تري بيان. هنا اللي تري سامبل هادشي شتو ميم حتى في الكاتريام اني في 5 بيان سور. اف لي 4 كنمشي نقلب على 4 في لاكس دي زابسيس ها هي 4 وكنحاول اما نصعد ولا نهبط. المهم خصني نمشي جيت
لا كورب الى هبط هنا، لا كورب ما كاينش هنا في هاد البلايص، دونك خصني نصعد فيرتيكالمون عموديا حتى كنوصل لا كورب. ملي كنوصل لا كورب لوردوني ديال البوان راه هو ليماج ديال 4. دونك كنمشي حتى لهنايا لوردوني ديال البوان سي كوا؟ سي 3. alors on a graphiquement bien sûr f les 4 égale 3. f ديال 2 de même façon قلب على 2 في لاكس دي زابسيس، ها هي 2. الا صعدت انا ما نتلاقاش مع لا كورب، دونك خصني نهبط. الا هبطت غنتلاقى مع لا كورب في هاد البلاصه بطبيعه الحال فيرتيكالمون. انا غير مستغل هنا التربيعات، الامور بسيطه. الا ما كانش هذه التربيعات راه تندير الكوس. كنهبط هنا حتى لهاد البوان هادي وكندير اسقاط بروجيكسيون سور لاكس دي زوردوني. دونك هاد البوان لوردوني ديالها سي كوا؟ سي موان 1. دونك ليماج ديال 2 سي موان 1. تري بيان. ندوز عاوتاني الاف دو 0. 0 هي فين هي؟ فوالا هنايا كيبان ليا لا كورب ديز من هاد البوان هادي لي لابسيس ديالها 0. الوغ هاد البوان شنو لوردوني ديالها؟ سي 0. الوغ اف لو 0 سي 0. داكوغ. اي دايوغ ديما ملي يكون لا كورب ديال الفونكسيون ديز من لوريجين، ديما ليماج ديال 0 سي 0. هادي ديما ديروها في دماغك. ملي يكون عندك باغي تحسب ليماج ديال 0 وانت تيبان لك لا كورب دايما دايز من لوريجين، هاد البوان هادي اصلا لي كوردوني ديالها 0 0. حنا عارفين واحد الغولاسيون كاينه بين لي كوردوني ديال بوان كاينه في لا كورب. ديما ليماج ديال لابسيس كتساوي لوردوني اف لا 0 كتساوي 0. اي دونك فوالا دونك عندنا اف لا 0 كتساوي 0. تري بيان. نمشي دابا للتخوازيام كيسيون. شنو عندنا في التخوازيام كيسيون؟ ديتيرميني لي زيكستريمون دو اف سور دي اف. هنا تيقول لي حدد لي دوك بيان سور هنا بغيت لي زيكستريمون ابسولو، les extrémums absolus bien sûr. Voilà donc في هذه الحاله نحدد لي فالور ماكسيمال ابسولي ونحدد لا فالور ماكسيمال الفالور مينيمال ابسولي. تري بيان. ملي تنبغي نحدد لا فالور ماكسيمال، لا فالور ماكسيمال كنشوف النقطه اللي كاينه في لا كورب، كنشوف ابعد نقطه كاينه في لا كورب عن هاد لاكس دي زابسيس. النقطه البعيده من لاكس دي زابسيس هي هاد البوان هادي. بطبيعه الحال ملي تنقلب على الفالور ماكسيمال كنشوف فوق. الفالور مينيمال ديما تنشوف في لا كورب، ولكن كنشوف لي بوان اللي كاينين لتحت. لي بوان اللي كاين عندي الفوق كاين عندي هاد البوان وكاين هاد البوان. البوان اللي بعيده بزاف على لاكس دي زابسيس هاد البوان، شوفوا لا ديستونس هنا شحال وشوفوا هاد لا ديستونس شحال. دونك هاد البوان جات في اقصى الاعلى. دونك هاد البوان هادي لوردوني ديالها راه هو لا فالور ماكسيمال. شنو لوردوني ديال البوان؟ هو 3. دونك اون ا اف ou bien on a 3 est une valeur maximale de f sur طبعا الحال domaine de définition يعني sur df. داكوغ. دونك ديما الا كنقلب على الفالور ماكسيمال ديما نشوف اعلى نقطه او النقطه اللي كاينه بالاعلى هنايا، يعني اللي كاينه اللي بعيده بزاف على لاكس دي زابسيس. هذه هي البوان اللي بعيده بزاف على لاكس دي زابسيس وبطبيعه الحال كتنتمي لهاد لاكور. تري بيان. بالنسبه للفالور مينيمال، الفالور مينيمال كنشوف بالاسفل. البوان اللي كاينه بالاسفل وكاينه في لاكور هي هاد البوان هادي وكاينه حتى هادي، ولكن فين هي اللي عندها اصغر او فين هي البوان اللي لوردوني ديالها هو الصغير. البوان اللي لوردوني ديالها هو الصغير هي هادي، لانه هادي اللي درت لها اسقاط انا تعطيني موان 1، هادي اللي درت لها الاسقاط انا تعطيني موان 0.5. دونك البوان اللي عندها اصغر اوردوني هي هاد البوان هادي، وبالتالي هاد موان 1 غادي يكون هو الفالور مينيمال. داكوغ. دونك فالور ماكسيمال كنقلب على شي نقطه كاينه بالاعلى وناخذ لوردوني ديالها غادي يكون هو الفالور ماكسيمال، وفالور مينيمال كنشوف شي نقطه كاينه بالاسفل. بطبيعه الحال خاصها تكون كتنتمي لاكور، وخاص يكون هذيك البوان عندها اصغر اوردوني. داكوغ. هاد البوان لوردوني ديالها موان 1، دونك غادي ناخذ اي موان 1 est une valeur minimale. هنا تزيدوا الله يرضي عليكم فالور ماكسيمال ابسولي وهنا فالور مينيمال ابسولي بيان سور ابسولي.
de f sur df. هنا تزيدو ابسولينا الله يرضى عليك كتبوها. غادي نمشي دابا للسانكيام كيسيون. بالنسبه للسانكيام كيسيون شنو عندنا فيها؟ détermine le nombre de solutions de l'équation f(x) égale à 1 sur 2. هنا ما طلبش مني ندير الريزولوسيون ديال ليكواسيون، قال لي غير شحال كاين ديال لي سوليسيون، واش كاين سوليسيون وحده ولا ما كاين والو ولا كاين. دونك هنا الا بغيت نجاوب على هاد لا كيسيون شنو تندير؟ ديما بصفه عامه الله يرضي عليكم بغيت تجاوب على هاد لا كيسيون غرافيكمون بصفه عامه اف ليكس كتساوي شي عدد يكون كيف ما بغا يكون هذا عدد، كتمشي تشوف لانترسيكسيون ديال لا كورب مع لا دغوات ايكغيك كيساوي هذا العدد. ديما شوف لانترسيكسيون ديال لا كورب مع لا دروات ايكغيك يساوي هذا العدد. الا كانت هاد لا كورب ما تيقطعش هاد لا دروات دونك راه ما عندنا حتى شي سوليسيون. الا كان هاد لا كورب ديال اف تيقطع هاد لا دروات في نقطه دونك عندنا سوليسيون وحده، كيقطع في جوج النقط دو سوليسيون اكسيتيرا. داكوغ. اذا انا شنو تندير باش نحدد لا سوليسيون نحدد لو نومبر دو سوليسيون ديال هاد ليكواسيون؟ كنمشي ننشئ لا دروات ايكغيك ايكال 1 سور 2. ايكغيك ايكال 1 سور 2 فين غادي يكون؟ 1 sur 2 راهي 0.5 يعني هي هادي. دونك لا دروات ايكغيك كيساوي 0.5 غادي يكون ديما هاد لا دروات ايكغيك كيساوي شحال؟ ديما تيكون باغالي مع لاكس دي زابسيس ديما. دونك كنمشي ل 0.5 في لاكس دي زوردوني، ها هي هادي 0.5 كنشا هاد لا دروات نديرو هنا غير بالخط متقطع. داكوغ. هاد لا دروات اللي كتشوفوا الله يرضي عليكم كنشوف شحال فوالا نشوف واش تيقطع هاد لا كورب ولا لا. فوالا هاد لا دروات هذا اللي هو ايكغيك ايكال 1 سور 2 راه تيقطع ليا لا كورب في 3 بوين. كاين هاد البوين وكاين هاد البوين وكاين هاد البوين. اذا راه شحال عندنا لو نومبر ديال لي سوليسيون؟ كاين 3 سوليسيون. هنا خصني نكتب جوستيفيكاسيون. دونك ملي نبغي نكتب لا جوستيفيكاسيون شنو تنجي نكتب؟ اون ا سي اف coupe la droite d'équation quoi y égale 1 sur 2 en 3 points. En 3 points. Donc, d'abord un job. Donc, le nombre de solutions de l'équation f de x égale à 1 sur 2 et 3. Tout simplement. Très simple. Je passe à la sixième question. Je vais faire la sixième question. Je vais tracer tableau de variation de f. Tableau de variation de f. De f sur df. Voilà. Tableau de variation de f, bien sûr, sur df. Très bien. هنا الطابلو دو فارياسيون تري سامبل. دونك شنو تنمشي ندير؟ كنمشي ندير واحد الطابلو داكوغ. وفي هاد الطابلو شنو تندير فيه الله يرضي عليكم؟ كنمشي ندير هنا اكس، هنا كندير اف لي اكس، هنا لي فارياسيون. تري بيان. هنا في هاد البلاصه ديما تندير دومين دو ديفينيسيون. شنو الدومين دو ديفينيسيون؟ راه حنا حددناه، راه قبيله قلنا راه هو موان 3 4. حددنا قبيله موان 3 4 وقلنا لانترفال فيرمي. كون كان مثلا هنا اوفير كنزيد واحد جوج خطوطه متوازيين هنايا. كون كان لانترفال هنا اوفير عند 4 كنزيد جوج خطوطه متوازيين هنايا. دونك هنا عندنا دومين دو ديفينيسيون موان 3 4 انترفال فيرمي. ما ندير حتى شي حاجه هنا. ابخي شنو تندير؟ كنشوف هنايا الفونكسيون كيفاش ملي تتبان ليا من اليسار. دابا حنا بالنسبه لي فارياسيون غرافيكمون كيفاش نحددوا لي فارياسيون؟ كنشوف ديما كنطالق من اليسار نحو اليمين. كتبان ليا لا كورب غادي طالع دونك فونكسيون هي كرواسونت. لا كورب هابط فونكسيون ديكرواسونت. لا كورب طالع فونكسيون كرواسونت. دونك ديما كنطالق من هنايا من اليسار نحو اليمين باش نعرف لي فارياسيون. دونك شوفوا هنايا لا كورب حتى لهنا راه هي كرواسون. دونك كرواسون فين البلاصه؟ من موان 3 حتى لموان 1. شوف من موان 3 حتى لموان 1 راه تيبان ليا الى كرواسون. داكوغ. اذا غنجي هنايا غادي يبقى كرواسون حتى لهاد البوان. هاد البوان شحال لابسيس ديالها؟ موان 1. كنجي نكتب موان 1 هنايا. عاوتاني
لا كورب il est décroissant حتى لهاد البوان. شحال لابسيس ديالها سي 2 كنجي نكتب 2 هنايا داكوغ. ومن هاد البوان يبقى كرواسون حتى لهنايا، وهاد البوان لابسيس ديالها 4 ديجا هي 4 هنايا. ابخي شنو تندير؟ شوف من موان 3 حتى لموان 1، من موان 3 حتى لموان 1 الفونكسيون إلي كرواسون كندير هاك سان طالع داكوغ. ومن موان 1 حتى ل 2 لا فونكسيون إلي ديكرواسون غندير سان هابط. ومن 2 حتى ل 4 لا فونكسيون إلي كرواسون. هاهي تيبقى هنا شنو غادي ندير؟ هنا شويه هذا زعمتو شويه، خصو يكون غير كومسا داكوغ باش العدد اللي نكتب ليه يكون تحت من هذا. معليش دونك فوالا. هنا في هاد البلايص شنو هنا خصني ندير واحد الاعداد خصني نكتبهم. هنا في هاد البلاصه نكتب ليماج ديال موان زان. ليماج ديال موان زان اللي تري كلير كنطلع حتى لهنا وندير الاسقاط، دونك هي تكون هي 1. وليماج ديال 2 فين هي 2؟ ها هي 2 ديجا كنا حددنا جو كخوا ليماج ندير اسقاط دونك هي موان زان داكوغ. تري بيان دونك الطابلو دو فارياسيون هو هذا سي فيني. نمشي دابا لكيسيون واحده اخرى. نمشيو لا كيسيون فوالا ناخذ واحده اخرى. لا كيسيون 7 ريزودر فوالا اف لي اكس كبر من 0 فوالا غرافيكمون. دونك كندير تندير الريزوليسيون ديال اف لي اكس كبر من 0. والله يرضي عليكم شوف معايا مزيان. ملي تيقول لي ريزودر واحد لين ايكواسيون كومسا اف لي اكس بصفه عامه كبر من شي عدد، شنو تنمشي ندير؟ مثلا قال لي ريزودر، انا نكتب لكم هنايا ليكواسيون او لين ايكواسيون اف لي اكس كبر من واحد العدد. كنمشي اول حاجه شنو تندير؟ كنمشي نرسم لا دروات ايكغيك كيساوي هذا العدد ايكغيك ايكال ام داكوغ. كنرسمو وديما يكون هذا باراليل مع لاكس دي زابسيس وغادي يدوز من لوردوني ام. اذا كانت هنا 3 يدوز من لوردوني 3 يعني يكون كومسا يدوز من 3. اذا كانت هنا 1 يدوز من لوردوني 1 يكون كومسا. تري بيان. من بعد شنو تندير؟ كنمشي لا كورب ديال لا فونكسيون نقدر نلون ولا نتخيل غير لا بارتي اللي هي فوق من هذاك لا دغوات اللي كاينه في لا كورب. حاول تلونها بشي لون مغاير. هذيك البارتي اللي كاينه غير في الوسط ديالك خذ هذاك لا كورب اللي هو فوق من تكون عندنا سوبيريور كنمشي نشوف فوق هذاك لا دغوات ايكغي ايكال ان. اما الا كانت عندها اف اكس صغار من ان كنشوف تحت من هذاك لاكو تحت من هذاك لا دغوات. دونك عندي اف اكس كبر من ان دونك غادي نمشي نشوف سولمون لاكو اللي غادي يكون فوق من هاد لا دروات اللي هو ليكواسيون ديالو ايكغيك ايكال ام. هذاك لا كورب اللي غادي يكون فوق من هاد لا دروات ايكغيك ايكال ام نحاول نلونو بشي لون مغاير. وهذاك البلاصه اللي لونتي حدد ليها الدومين دو ديفينيسيون. الدومين دو ديفينيسيون ديال هذاك الشيء اللي لونتي راه هو السوليسيون ديال هذيك لينيكواسيون. نطبقوا هادشي هنايا في هاد الكيسيون 7 اف اكس كبر من 0 ايكغيك يساوي 0 غادي يكون هو هذا هو لاكس دي زابسيس. هاد لاكس دي زابسيس راه ديما ليكواسيون ديالو سي ايكغيك ايكال 0. تري بيان. اي دونك غادي نشوف لا كورب اللي غادي يكون فوق من هاد لاكس دي زابسيس. ها هو نبينو ليكم. هاي كاين عندنا هاد البارتي هادي حتى لهنايا راني لونتها. هنا هاد لاكورب جا تحت من لا دروات انا باغي غير لي فوق نلون عاوتاني هاد البارتي هادي داكوغ. هنا لونت ليكم ولكن نتوما مع الوقت راه ما تبقوش تلونوا. دونك هادو اللي تخيل لا بارتي اللي فوق من هاد لا دغوات راه هي هادي لا بارتي او وهادي داكوغ. اما الا كنت كنقلب على لاكورب اللي يكون تحت من هذا راه تكون عندنا هاد لا بارتي وتكون عندنا هاد لا بارتي. تري بيان. دونك بالنسبه ل اف لي اكس سوبيريور ايكال 0 شنو نجي نكتب هنايا؟ اون سي اف se trouve, à dire après une justification, se trouve au-dessus, يعني فوق au-dessus de la droite d'équation y égale quoi? Égale à 0 sur les intervalles
فوالا سي اف لا كوب كاين فوق من هاد لا دروات فين بلاصه كاين هنا في هاد البلاصه يعني في الانترفال من موان 2 حتى زيرو من موان 2 حتى زيرو ها هي موان 2 حتى زيرو واش ندير انترفال فيرمي ولا اوفير كنشوف هنايا عندي سوبيريور ايكال دونك غندير انترفال فيرمي داكوغ اي عاوتاني في لا كوب هو فوق من هاد لا دروات في الانترفال من 3 حتى ل 4 هاي اي 3 4 دونك اس ايكال كوا السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون هما هادي دوز انترفال ندير هاد الانترفال الاول موان 2 0 اونيون 3 4 اي سي فين راه ممكن نديرو غير هاد لا ريبونس مي الا بغيت ندير الجوستيفيكاسيون ممكن نكتب كوم سا كون قال لي اف ليكس انفيريور ايكال زيرو ما غاديش نلون هادو نلون هاد التحتيني شنو يكون عندنا هاد نلون هاد البارتي ولا نلون هاد البارتي دونك غيكون عندي لانترفال موان 3 موان 2 اونيون 0 حتى ل 3 اي سي فيني وانت نكون جاوبت ولا بغيت نكتب الجوستيفيكاسيون نقول سي اف سو تروف او ديسو d'accord de la droite d'équation y égale à 0 sur les intervalles moins 3 moins 2 et 0 3 donc voilà نسالينا سي بيان دونك عقلوا على هادشي اللي رد عليكم راه تيتحط في لي دوفار دابا غادي ندوز ليكواسيون الاخرى اف لي اكس ايكال 0 هنا ملي تنبغي نحدد السوليسيون ديال هاد ليكواسيون دونك هنا قال لي ريزودر خاصني نعطي لي سوليسيون ماشي بحال قبيله بحال هنا قال لي غير لو نومبر ديال لي سوليسيون هنا خاصني نعطي السوليسيون هنا غادي نديرو بحال الطريقه ديال قبيله اللي درنا في كيسيون 5 غير هنا خاصنا نحددو لي سوليسيون دونك شنو غادي نمشي ندير كنمشي نحدد بعدا لانترسيكسيون ديال سي اف مع لا دروات ايكغي ايكال زيرو دونك كنجي نكتب هنا الا بغيت ندير جوستيفيكاسيون اون سي اف كوب لا دروات ايكغيك ايكال هاد العدد اللي كاين ايكغيك ايكال هاد العدد زيرو دونك ملي كنشوف ايكغيك ايكال زيرو فين هو راه هو لاكس دي زابسيس ديما ايكغيك ايكال زيرو عقلوا لي هذا راه ايكغيك ايكال زيرو ولاكس دي زوردوني ليكواسيون ديالو شناهي راه هي اكس ايكال زيرو داكوغ علاش هذا كنعطيو ليكواسيون ايكغيك ايكال زيرو لانه كاع لي بوين اللي كاين في هاد لا دروات كلهم لوردوني ديالهم اللي كنرمزو لهم ايكغيك ايكال زيرو هذا علاش عاوتاني اكس ايكال زيرو كاع لي بوين اللي كاين هنايا كلهم لابسيس ديالهم زيرو لانه درنا البروجيكسيون نطيحو في زيرو تري بيان دونك شنو غندير اون سي اف كوب لا دروات ايكغيك ايكال زيرو فين بلاصه شوفوا لا كوب فين تيقطع لا دروات اللي هو لاكس دي زابسيس في هاد البوين وفي هاد البوين وفي هاد البوين يعني اون 3 بوين دونك سي اف كوب لا دروات ايكغيك زيرو اون 3 بوين دابسيس خصني نذكر لي زابسيس ديالو هادوك لي زابسيس راه هما السوليسيون ديال هاد ليكواسيون دابسيس كوا هاد البوين لابسيس ديالها موان 2 وهاد البوين ديال لابسيس ديالها 0 وهاد البوين ديال لابسيس ديالها 3 دونك صافي نعطي لا ريبونس اس سوليسيون ديال هاد ليكواسيون راه هما هاد لي زابسيس اللي كتبت انا هنايا موان 2 0 et 3 très bien je passe à la voilà l'équation f de x égale à 3 donc بالنسبه ل f de x égale à 3 on va faire quoi voilà ici donc نقدروا très bien f de x égale à 3 de même façon donc غنمشي نرسم la droite y égale à 3 فين y égale à 3 غادي يدوز من 3 يكون هاك دونك الا رسمتي هاد لا droite شنو غتلاحظ بيان صار بيان سور غتلاحظ انه تيقطع ليا لاكو في هاد البوين هادي اذا غادي يتقاطعوا في نقطه واحده دونك غتكون سوليسيون واحده وبالتالي هاد السوليسيون غادي تكون هي لابسيس ديال البوين اللي هي 4 دونك هنا تكون اس ايكال 4 كنجي ندير اف لي اكس ايكال 3 شنو نجي نكتب هنا كوم فراز اون سي اف كوب لا droite d'équation égale à 3 en un seul point d'abscisse 4 alors S égale 4 ضروري هذيك الجوستيفيكاسيون انا قلتها لكم غير اورالمون باش ما نضيعش الوقت داكوغ تكتبوا هذيك لا فراز وتقول اس ايكال 4 غادي نمشي دابا لكيسيون 8 فوالا تري بيان كيسيون 8 كيفاش نحددوا لي زيماج غادي تنقرا ليماج ديال لانترفال موان 2 3
par la fonction f. هنا عطيت seulement des intervalles اللي هما fermés. Donc في الغالب في 5e année و 6e année surtout في 5e année تنهضروا غير على les intervalles fermés. D'accord. فوالا حتى في 6e année في الدوره الاولى في الغالب تنهضروا على لي زانترفال فيرمي، حتى الدوره الثانيه اللي كنولوا نهضروا على لي زيماج ديال الانترفال اوفير اكسيتيرا. فوالا دونك خاصنا بعدا ليماج ديال واحد الانترفال فيرمي خاصنا نضبطوها. il est très simple. نجي هنا كيستيون 8 اف ديال موان 2 3. اذا انا راه نجاوب غير غرافيكمون دونك ما محتاجش كاع ندير الجوستيفيكاسيون. اف موان 2 3 كنمشي نحدد بعد هاد الانترفال موان 2 3 فين هو، كنقلب في لاكس دي زابسيس ديما موان 2 فين هي موان 2 هاد 3. دونك هنايا كنشوف غير بين موان 2 فين هي موان 2 ها موان 2 وهاد 3 كنشوف غير لا كورب اللي كاين بين هاد الجوج من موان 2 حتى ل 3. داكوغ. هنا في هاد الانترفال موان 2 حتى ل 3 ملي تيقول لي لقى ليا ليماج ديال واحد الانترفال فيرمي شنو تنجي ندير الله يرضي عليكم. انا نثبت هادي هنا باش يبقى يبان لكم شنو كاين. داكوغ. كنجي اف ديال موان 2 3 ليماج ديال واحد الانترفال فيرمي تيبقى انترفال فيرمي. غير والله يرضي عليك هنا ديما ندير فالور مينيمال وهنا فالور ماكسيمال. قاعده عامه هادي، هنا فالور مينيمال وهنا فالور ماكسيمال. من موان 2 حتى ل 3 كنشوف هاد لاكوب. هاد لاكوب فين هي الفالور ماكسيمال فين هي الفالور مينيمال اللي عنده هي لوردوني ديال هاد البوان اللي كاينه في الاسفل وكاينه في هاد لاكوب هي هاد البوان هادي، وهي البوان الوحيده اللي عندها اصغر اوردوني. الاوردوني ديال البوان شناهو هو موان 1. دونك غتكون الفالور مينيمال هي موان 1. والنقطه اللي كاينه بالاعلى في اقصى الاعلى هي هاد البوان هادي. هاد البوان هادي لوردوني ديال شحال سي 1. هاد لو 1 هو الفالور ماكسيمال. تنكونوا ساليين. دونك ليماج ديال هاد الانترفال هي موان 1. داكوغ تري بيان. دابا غادي ندوزو لانترفال واحد اخر موان 3 0. ليماج ديال موان 3 0 غادي نشوف سولمون في الانترفال من موان 3 حتى 0 غير في هاد البلايص من هنا حتى لهنا، يعني نشوف هاد لاكوب حتى لهنا فقط. الفالور مينيمال هي لوردوني ديال هاد البوان، يعني البوان اللي كاينه بالاسفل كاين في هاد لاكوب هي هادي. لوردوني ديال شحال هي موان 0.5. ها هي نجي نكتبو موان 0.5. داكوغ 0.5 بوان فيرغول. والنقطه اللي كاينه بالاعلى راه هي هاد البوان لوردوني ديالها شحال سي 1. دونك هي الفالور ماكسيمال سي فيني. نمشي عاوتاني لانترفال الاخر اف 3 4 بنفس الطريقه. فين 3 4 هاد 3 4 يعني غنشوف غير هاد لاكوب هذا هاد الجزء هذا. الفالور مينيمال هنايا شحال؟ الفالور مينيمال في هاد لاكوب هي لوردوني ديال البوان شحال لوردوني ديالها سي 0. ها هي 0. والفالور ماكسيمال هي لوردوني ديال البوان، يعني النقطه اللي كاينه بالاعلى هي البوان شحال لوردوني ديالها 3. ها 3 اي سي تيرميني. انا غادي نخلي لكم هذه الله يرضي عليكم، يمكن لكم تخدموها وتواصلوا معايا الا شكيتوا في لا ريبونس تواصلوا معايا. غادي نخليها لكم نتوما تجاوبوا عليها chers élèves. Question 9. Discuter selon les valeurs du paramètre m le nombre de solutions de l'équation f x égale à m. هاد الكيسيون elle est très important. Et d'ailleurs هاد الكيسيون المفروض تكونوا شفتوها كاينه في 5 اني كاينه في 6 اني ودابا ولات حاليا كتحط في الناسيونال في الثانيه بكالوريا. يعني هذه راه تحطت في الثانيه بكالوريا مؤخرا. دونك كيسيون اللي خصنا نكونوا ضابطينها ونكونوا فاهمينها انطلاقا من 5 اني. تري بيان. كيفاش غادي نجاوب على هاد لا كيسيون؟ تتبقى افضل طريقه الله يرضي عليك ما تتبع معايا مزيان ونبغيكم تعقلوا على هادشي اللي غادي نقول. افضل طريقه ندير واحد الطابلو. داكوغ. وفي هاد الطابلو شنو ندير؟ ندير هنا اكس او باردون ندير هنا ام discuter selon m. je dois discuter. وهنا غادي ندير solution pardon le nombre de solutions de l'équation f de x égale à m. Très bien.
le nombre de solutions de l'équation f de x égale à n. هنا ديما موال انفيني بلس انفيني، يعني جو ديسكوت سور ار. ودابا الله يرضي عليكم تبعوا معايا مزيان. هنا كنمشي لاكوب اللي عندي هنايا وكنبدا كنهتم سولمون بهاد لاكس ديزوردوني. شنو تندير؟ كنتخيل عندي واحد لا دوات كاين عندي بالاسفل، وهاد لا دوات تخيلوا كاين بالاسفل تحت من هاد لاكوب هذا اللي مرسوم ديال لا فونكسيون. يا بخي هاد لا دغوات، تخيل هاد لا دغوات غادي تدير لي واحد ترونساسيون نحو الاعلى، غادي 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 باقي ما تلاقيناش مع لاكوب. كنبقى غادي حتى نتلاقى مع لاكوب. فين نتلاقاو في هاد البلاصه هادي، ملي يولي هاد، تخيل هاد ستيلو ولا دغوات كيتحرك نحو الاعلى، دونك ما حدك تتحرك فيه فوقاش غادي تتلاقى مع لاكوب. ملي غادي يولي في هاد البلاصه هادي هنا، يعني يتلاقى هنا في هاد البوان هادي، يعني لاكوب ملي غادي يكون هاد لا دغوات ملي غادي يكون ديز من موان زان غادي يتلاقى ليا مع لاكوب. دونك شنو تندير؟ من موان انفيني حتى لموان زان كنجي هنا كندير واحد بحال شي مثلث كومسا، ونقول لكم شنو غادي ديروا لداخل. دونك ملي ولا لا دغوات، هاد لا دغوات ولا ديز من موان زان، يقطع ليا لاكوب غير في نقطه واحده. شنو تندير؟ كنزيد عاوتاني نتخيل ان هذاك لاكوب او هذاك لا دغوات غادي طالع الفوق، اون فوا نزيد غير واحد شويه يولي تيقطع ليا لاكوب في دو بوين، ياك تري بيان. يبقى غادي دو بوين دو بوين، نشوف واش غادي يتبدلوا دوك دو بوين. ملي غيوصل هنا لهاد البلاصه بالضبط ما يبقاوش دو بوين، شحال يولوا؟ يولوا 3 بوين، لانه يولي يدوز من هنا، داكوغ، يولوا 3 بوين، يولي خصو يولي عاوتاني غادي يدوز من هاد البلاصه هادي. دونك من موان زان حتى موان 3 كندير واحد موان 3 هنايا. دو ميم فاصون غادي ندير كوم سا. لا دغوات دابا ولا دايز من هاد البلاصه هادي. الا زدت طلعت واحد شويه شنو يولي عندنا؟ يبقاو 3، يعني يقطع لاكور في 3 بوين، اي فوالا 3 بوين 3 بوين 3 بوين. فوقاش تغير 3 بوين؟ ملي غادي يدوز من واحد، ملي يدوز من واحد يولي عندنا غير 2 بوين. دونك كنجي نكتب عاوتاني 1. عاوتاني نبقى غادي كومسا غادي كومسا حتى ل 3. ابتداء من 3 ما يبقاش يقطع لاكوب. دونك في هاد الحاله شنو ندير؟ ندير 3 هنا، ضروري ندير كومسا، وهنا عاوتاني حتى 3 ضروري ندير كومسا، داكوغ. دابا نشد هاد كان ليا بحال هادي، نزيد نكبر هنا باش يولوا باينين ليا بحال هنا. هادو تري كلير، هادو شويه ضيقين ولكن معليش ما كاين حتى مشكل. دابا الله يرضي كنشوف دابا شنو غادي ندير هنايا. من موان انفين حتى لموان زان، هاد الا كانت، لانه ملي تنقول اف اكس ايكال ام وانا باغي نحدد لو نومبر سوليسيون ديال ليكواسيون، علاش انا درت هاد لا ميثود اللي شرحت لكم دابا؟ لانه انا خصني نحدد، انا باغي نحدد غير لو نومبر دو سوليسيون ديال ليكواسيون. والسوليسيون ديال ليكواسيون هما لي زابسيس ديال البوين دانترسيكسيون ديال لاكور مع ايكغيك ايكال ام. ايكغيك ايكال ام راه توجور هو هذاك لا دغوات اللي تيكون باغالي مع لاك دي زابسيس. هذاك الشيء علاش انا قلت لكم تخيلوا واحد لا دغوات اللي هو يكون باغالي مع لاك دي زابسيس وغادي تطلع فيه كوم سا. دونك من موان انفين موان زاد، تخيلوا ام الى تتساوي شي عدد من في هذا الانترفال هذا من موان انفين حتى موان زاد. يعني في هذه الحاله تخيلوا الا كانت ام مثلا كتساوي موان 2، انا كنهضر على هاد لا دغوات هذا، وبالتالي كنهضر على هاد لا دغوات. واش هاد لا دغوات غادي يقطع ليا لاكوب؟ نو. دونك هنا ما كاين حتى شي سوليسيون. حنا بصفه عامه ان تاخذ اي فالور من موان انفين حتى لموان زان، بحيث ام ديفيرون موان زان، لاكوب سواء كان هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا، المهم تحت من حتى تقرب موان زان. هاد لي دغوات ما عمرهم غادي يقطعوا لاكوب. بالتالي هنايا الا كانت اف اكس كتساوي ام افيك ام ابارتي لانترفال موان انفين موان زان، يعني من موان انفين حتى لموان زان ما كاينش تقاطع مع لاكوب، وبالتالي هنايا لو نومبر سوليسيون سي زيرو. هنا في هاد البلاصه شنو تندير؟ كندير سوليسيون ديال ليكواسيون اف لي اكس ايكال ام، في هاد الحاله ام ايكال موان زان. يعني دابا غادي نحدد السوليسيون ديال اف لي اكس ايكال
موان 1 اف لي اكس ايكال موان 1 نشوف غير التقاطع ديال لاكور مع ايكغي ايكال موان 1 ايكغي ايكال موان 1 هو هذا دونك هاد لا دغوات يكون تيدوز كوم سا اذا غادي تقاطع مع لاكور في هاد البوان هادي نقطه وحده دونك شحال كاين سوليسيون كاين سوليسيون وحده دونك انا كنكتب غير لو نومبر دو سوليسيون هنا ما كاين حتى سوليسيون درت زيرو هنا قلنا راه كاينه سوليسيون وحده درت واحد عاوتاني اون فوا تفوت موان 1 طلع الفوق شويه من موان 1 حتى موان 3 من موان 1 ماشي حتى موان 3 مي حتى باردون من اب هي هذيك صافي من موان 1 حتى ماشي موان 3 هادي راه موان 0,5 هنايا موان 0,5 سي با موان 3 من موان 1 حتى موان 0,5 هادي دغوات اللي كاين هنايا كيتقاطعوا مع لاكوب غير في دو بوان مثلا الا خديت شي دروات مثلا هذا كاين دو بوان المهم لي دغوات الا دازو بين موان 1 و موان 0,5 كيتقاطعوا مع لاكوب غير في دو بوان يكونوا في شي بلايصه هنايا دونك هنا شنو ندير دو سوليسيون عاوتاني من موان 0,5 حتى ل 1 من موان 0,5 حتى ل 1 هنا الا درنا شي دغوات كاع لي دغوات اللي كاين هنايا غادي يكونوا يتقاطعوا مع لاكوب في 3 بوان مثلا الا خديت هذا دغوات هذا بين موان 0,5 و 1 مثلا هذا لاكس ديزابسيس مثلا عندنا 3 بوان دونك غتكون 3 سوليسيون من موان 0 باردون موان 0,5 هنا بالنسبه لهاد البلاصه راه كنحل هاد ليكواسيون اف لي اكس ايكالا موان 0,5 دونك لا دغوات ولا يدوز من موان 0,5 راه يكون هو هذا دونك كاين عندنا 3 بوان وهادي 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 وبالتالي هنا درنا 3 مزيان ومن موان 0,5 حتى ل 1 من موان 0,5 حتى ل 1 هاد لي دغوات اللي كاينه تما يكونوا تيتقاطعوا مع لاكور في 3 بوان دونك غندير هنا 3 من موان 0,5 او باردون في هاد البلاصه شنو غندير غنمشي نشوف الحل ديال ليكواسيون اف اكس ايكال 1 اف اكس ايكال 1 فنشوف التقاطع ديال لاكور مع لا دغوات اللي دايز من واحد يتقاطعوا في دو بوان دونك هنا دو سوليسيون من واحد حتى 3 من واحد حتى 3 هنايا سوليسيون وحده مثلا الا خديت واحد الضوات بحال سوليسيون وحده دونك غندير 1 وعاوتاني عند 3 اف اكس ايكال 3 هنا ندير اف اكس ايكال 3 غتكون سوليسيون وحده دونك غندير 1 ومن 3 بلس انفيني لي دغوات اللي تيكون هنا ما عمرهم ما يتقاطعوا مع لا كورب لان لا كورب راه محدود هنايا وبالتالي شنو غادي يكون عندنا هنايا يكون عندنا زيرو وبالتالي تنكون حددت كاع لي بوسيبيليتي داكوغ الا بغيت تكتب دي فراز غتجي تكتب سي ام ابارتير لانترفال موان لانفيني موان 1 l'équation n'a pas de solution. Cm égale à moins 1, l'équation a une seule solution. Cm appartient à l'intervalle moins 1 à moins 0,5 over à moins 0,5, on a deux solutions. من moins 1 0,5 fermé حتى 1 over 3 solutions. Ou comme ça, il a besoin de تكتب des phrases. بغيت تخلي غير هذا راه il est très clair. D'accord? Donc, chers élèves, je vous remercie infiniment. La vidéo il est très très important, surtout la question 9. اللي باقي عنده مشكل في الكيسيون 9 يتواصل معايا في لي كومونتير وان شاء الله نزيد ندير واحد لا فيديو سومون على هذيك لا كيسيون باش ما تبقاوش تلقاو فيها aucune difficulté. Et voilà, donc merci infiniment et je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.